إذا مشاهدينا مباشرة نمر إلى ملفنا الثاني للنقاش. نتحدث عن الرياضات الميكانيكية التي تستهوي العديد من الشباب، وكذلك بعض المسابقات والدورات التي هي من تنظيم بعض المحترفين، والتي في نفس الوقت تجمع الفن. مشاهدينا أسعد إذن باستضافة كل من جابر أوزناجي رئيس مجموعة أدرينالين. صباح الخير جابر. كذلك أسعد باستضافة سنيك وفنان تشكيلي تحديدا مختص في فن الشوارع. صباح النور. إذن جابر نبدأ نتكلم كما قلت عن الرياضة الميكانيكية. قبل ذلك نتكلم على أدرينالين تيم. حدثنا لماذا بالذات هذا التسمية؟ أدرينالين أديكت، التسمية يعني تتكلم عن نفسها، هي لاديكسيون على الأدرينالين. دونك الرياضات الميكانيكية فيها جرعة كبيرة من الأدرينالين، سونساسيون فورت، الاحاسيس القويه اللي تجي من هذه الرياضه في كو يا دي بوسي دادرينالين اي سا اي اون ديفيان اديكت. دونك سي ادرينالين اديكت. طيب حنا دوكا قلنا الرياضه الميكانيكيه ورانا نتكلموا كذلك على سنيك اللي مختص في فن، هو فن تشكيلي والنوع او فن شوارع. طيب نشوفوا لماذا او ما علاقه الرياضه الميكانيكيه بفن الشوارع؟ بون فن الشوارع هو ديجا فن يتندار في الشارع دون دي كونديسيون اللي ماشي تحت روحك شغل توجد كلش وتخدم تدخل على لامبروفيس. كي تروح تبنتر حيط في الشارع ولا لا ماجوريتي دو طون في سا سونز اوتوريزاسيون. دونك سونز اوتوريزاسيون في الليل ابارتير دون اور دو ماتان كي نبدا على الوحده تاع الصباح خرج ما كان حتى واحد. دونك سا اوسي سا بروكور ان سونتيمون دادرينالين. انا كي نبنتر في الليل باغ اكزومبل كاين ان غران سونتيمون دادرينالين. علاش؟ باسكو يا حاجه اللي تصرا تي اوبليجي تهرب، تي اوبليجي تجري، تي اوبليجي دونك يا توجور ان دونجي كي تاتون كيلكو بار. شي بلا بانتور هذيك تاع لاتولي قاعد كلش واجد ولا يا توجور كيك شوز دي ان انكونفينيون ولا ان امبريفو اللي يقدر يخرج لك. دونك سي بور سا كي تكون تبنتر يا هذاك لو سونتيمون دادرينالين ثاني كي بروكوري. ممتاز. اذا ادرينالين تجمع بين الرياضه الميكانيكيه والفن، لو تفسر لنا اكثر كيف تجمع بينهما؟ يعني نقولوا بلي l'adrénaline l'idée qu'elle chemine principale c'est que le sport mécanique يقدر يتماشى مع n'importe quelle autre discipline dans l'art. Donc مثال كيما درنا un événement ça fait vendredi passé مع سنيك. On a pris كنا في méga kart Chelaga, c'est un circuit de karting. On a pris une partie تاع المور تاع méga kart درنا فيها une œuvre artistique اللي دارها سنيك. Et en même temps حنايا on a ramené des véhicules de sport automoto, 2 roues comme 4 roues. Ou درنا un show تماك. Donc Sneak il était en train de peindre son œuvre artistique في الحيط. وحنايا كنا on faisait le show pour les gens اللي جاو يشوفوا l'événement. Donc هذه c'est une manière de combiner et dire que le sport mécanique يقدر يتماشى مع l'artistique. حاجة واحدة أخرى. Sneak par exemple il a tendance يجي il nous repeint الطوموبيلات تاعنا والموتورات تاعنا بسا signature à lui. à la Sneak. كما نشوفوا في اللايف. نعم، كان هذا التقرير اللي كان عبده زميل بلال هرنون. جابر، أنك تجمع مثلا سنيك قلنا مختص في فن الشوارع، لكن هل هناك مثلا أشخاص واحد آخرين اللي عندهم مواهب واحدة أخرى ومختصين في العديد من المجالات كذلك يمكن أن يكونوا معكم في الرياضات الميكانيكية وفي خصوصا الدورات ولا المسابقات اللي تنظموهم؟ طبعا كاين دي دونسور تاع لا دانس كونتمبورين، كاين الناس اللي يديروا التياتر، كاين الناس des musiciens اللي يغنيو الراب، يغنيو de la musique moderne. هذوما كامل on combine حنا في nos vidéos et nos productions audiovisuelles نديروهم partie intégrante من البرودوي تاعنا. ممتاز. سنيك فن الشوارع هو معروف في العديد من الدول الأوروبية، كيفاش ترى واقع هذا الفن هنا في الجزائر؟ ممكن هل هناك العديد من الأسماء بالإضافة ليك أنت اللي معروفة في هذا المجال؟ هي شو باش بريفير باش نكملوا ثاني سور لو سونس تاع لاليونس اللي كاين بين لار اوربان واسمو لي سبور ميكانيك. Il y a un point commun بيناتهم. Il y a un point commun بيناتهم qui est le fait que les deux disciplines sont très mal vues. derrière الشعب ولا المواطن عنده نظرة عيانة على لي دو ديسيبلين. بالفعل يعني أفكار اكتسبها دون مكتسبة. نعم اكزاكتومون. اللي يسوق موطو كما يقول لك يشوفوه فوايو، اللي يبنتر في الحيط برا يشوفوه فوايو. داير مام à l'étranger les gens qui font du graffiti sont toujours vus
promettant des gens اللي خارجين على الطريق خارجين على القانون. هادشي ما c'est-à-dire il y a des gens ما عندوش علاقة بالواقع، ما عندوش ولا علاقه بالشخصية. بالواقع. نعم. اكزاكتومون كيما انا وجابر باغ اكزومبل on a fait des études, on travaille, ما عندناش شغل, on n'a pas que ça, c'est une passion. Bon, je suis professionnel dans ce que je fais. Jaber Tani, tu prends la chose au sérieux, mais on a à travers ça, on a envie de بدلو un peu l'image. C'est-à-dire que le fait que les sports mécaniques et l'art urbain sont pas très bien vus, ou là ils ont une image mauvaise de par la société. طيب هذا هدفكم، وراك تشوف انه كاين ربما تغيير في العقليه الجزائريه، وخصوصا من اللي ماناش نتكلموا على محبين هذه الرياضه الميكانيكيه ولا مثلا على فن الشوارع، نتكلموا على الناس اللي ما عندهمش فكره وما عندهمش علاقه. تشوف انه الهدف تاعكم وصل نوعا ما، وكاين ربما تغيير في هذا العقليه سنيك؟ كاين تفاعل سورتو مع عند لي جون يتفاعلوا كي يشوف حاجه كي يشوفها لا بروميير فوا. كي يشوفها لا بروميير فوا ما عندوش ديجا اللي ما عندوش دي زيدي مكتسبه ديجا من الاول، ما عندوش افكار مكتسبه على الحاجه. كي يحضر باغ اكزومبل ليفينمون يعرف لي بيرسون زعما باغ اكزومبل انا ولا جابر ولا كي يشوفهم سور بلاص يتعامل معاهم بيرسونيلمون يشوف لومبيونس اي تو يفهم باللي ما كانش حاجه نيجاتيف دون سا. كل شيء يدور autour de la passion, autour du fait de faire sortir quelque chose de bien et de beau. وحنا واش نحوسوا ثاني تترافير سا سي دو كريي اون اكسبيريونس هيومان وين الناس تتفاعل مع بعضها dans un sens وين نقدروا on crée de la positivité. C'est-à-dire même les jeunes on les pousse à travers ce qu'on fait باش n'importe quel واحد dans son domaine il persiste pour que باش الناس شغل ما même les jeunes باش ما يبلوكيوش لي زيدي تاعهم، باش نبوسيوهم الى عنده اون ايدي مليحه ولا حاجه هكذاك يديرها. ماشي ما يستناش شغل لا سوسيتي تشوفوا عيان ولا تشوفوا بيزار ولا. حنا تشوف واحد باغ اكزومبل كيما جابر يبرون سا او سيريو او بوان وين يولي اورغانيزي دي زيفينمون، وين يولي يموبيليزي د لا ماتيير دي مويان. ومنه كاين الناس شغل لا ماجوريتي واحد ما يكذبش على روحه في الجزائر هكا يتمسخر بروحه، يشوفوا هناك شغل انا نضيعوا في الوقت. للاسف قلت لك هي عقليات سلبيه وبعض الافكار. حنا هاد العفسه انا حابين نبدلوها. c'est-à-dire يفو با ماشي لازم تكون عندك اون بروفيسيون وين تجوز تو في دي زيتود وتخرج افيك ان ديبلوم ومنه باش تقدر تكري دو شونجمون في لا سوسيتي. افيك نامبورت كوا تقدر تكري دو شونجمون دون لا سوسيتي. طيب خلينا نروح لجابر، نعاود نرجع للسؤال اللي متعلق بالفن، فن الشوارع. جابر، انتم ادرينالين تيم عندكم كما قال الان تطرق لنقطه تنظيم المسابقات ولا دورات. احكي لي بدايه علاش فضلتوا انكم تكونوا وحدكم ما راكوش تابعين الرابطه، وكذلك كيف يتم تنظيم كل هذه المسابقات؟ داكور. جواب على الشطر الاول من السؤال، يعني علاش خيرنا نكونوا وحدنا في تنظيم هذه التظاهرات ولا هذه ليزيفينمون. يعني احنا هنا رانا نهربوا من الكونديسيونمون اللي يكون كونديسيونمون ادمينستراتيف و لوجيستيك اللي يفرضوه علينا بور بلوس دو ليبرتي. دونك الا تحب دير لا كرياتيفيتي لازم تكون حر الى ابعد الحدود. حنا باش نحوسوا على هذه الحريه هذه on organise nos événements وحدنا بنو كونديسيون وحدنا بنو مويان وحدنا سورتو ايكونوميك لوجيستيك، خصوصا من حيث الامكانيات باش تنظموا هاد لي زيفينمون. هاد ما نخبيش عليك باللي حاجه بزاف صعيبه كي يكون عندك لو بيدجيت تخدمي ان ايفينمون لاباس به. مي هكذاك ونقدروا بنو مويان نو فواتور الناس سي دي باسيوني اللي يجوا لي زيفينمون تاعنا يجوا بلا باسيون. يعني الطوموبيلات اللي يجيو ما خالصين، لي زارتيست اللي يجيو ما خالصين، لي مويان كاع تاعهم ça consomme beaucoup de moyens. يعني ان ايفينمون تري سامبل يسخم بزاف غالي. طيب خليني قبل ما نكمل جاوب على الشطر الثاني. هاد المسابقات ولا اي شيء تنظموه انتوما يكون يمر عبر السلطات، يعني يكون مثل ما نقولوا بطريقه ليغال وكل شيء مضبوط، لانه خصوصا نعرفوا ربما الرياضات الميكانيكيه يكون فيها نوع من الخطر. طبعا احنا واش نديروا؟ احنا نجوزوا باغ دي زيتابليسمون اللي عندهم صيغه اداريه. مثال كارتينغ تاع شراكه. دونك هو راهو il existe administrativement parlant وعنده الدروا ديكزيرسي و سي سون تيران بريفي. يحل لنا تيران تاعو بريفي، احنا ندخلوا اي اون في سكون افير على الانتيريور en respectant les normes تاع l'hygiène et sécurité environnement. Les normes HSE c'est la base.
وفيما يخص كما نعرفهم لي سيركوي خارج هذا الجهات اللي عندها إدارة وكل شيء، هل ممكن أنكم أنتم أيضا تروحوا أو تتفادوا ذلك؟ يعني كاين des circuits en cours de réalisation. Pour dire qu'il y a un circuit en fonctionnement دوكا ما كاش. En activité ما كاش un circuit واجد. Pour ce qui est des 4 roues. Pour ce qui est des 2 roues, كاين des circuits improvisés برا. نجويه بابا حسن دويره et compagnie. Sinon, des circuits homologués ما كاش. كاينين en construction راهم مازال ما بداوش يكزرسي. قلت انه هذا ليزيفينمون كامل يكلفوا، هل هنا تشوف انه قضيه سبونسورينغ فيما يخص هذا القطاعات يجب كذلك ان تطرح، وكل حتى انه الرياضات الميكانيكيه تسحق لي سبونسور؟ هذا c'est un point très intéressant. L'argent dans tout ça, c'est le nerf de la guerre. عندك un budget مليح معاه l'idéologie المايند سيت تقدر دير حاجه مليحه. مي عندك المايند سيت والايديولوجي افيك ان بودجي مويان ولا با تقدر دير كمان حاجه مليحه، مي لازم يكون عندك ان بون فون. دونك لو سبونسورينغ الناس جو كخوا لو سوسي تاع سبونسورينغ في الجزائر سي كو لي زونتربريز ما يعرفوش لمن يتوجهوا، ما يعرفوش شكون يروحوا يشوفوا، ما يعرفوش باللي يقدروا يديروا ان سبونسورينغ في هذا لو دومين. دونك et le concept à sponsoring c'est gagnant gagnant. L'entreprise fournit des moyens للهيئه التنفيذيه يعني تاع اللي تورغانيزي هذا ليفينمون، وعندها روتور من الكوتي تاع الضرائب، يعني ما راهوش يخسر الدراهم هذوك، حيحطهم منا يعاود يرفدهم من الجهه الاخرى. سي غانيون غانيون، وحنايا نربحوا نشريو بهم دي مويان، نشريو بهم لي بنو، نديروا بهم ليسونس، نديروا بهم لي ابجريد تاع حتى انه هذا يكلف، لانه السيارات هذه راهي خاصه، ما راهيش سيارات عاديه. نعطيك à titre d'exemple, je parle de mon véhicule. C'est un véhicule qui coûte au minimum 5 millions de dinars, 500 millions, et qui ne marche même pas sur la rue. ما تقدرش تمشي به برا، ماشي homologué. Donc destiné غير للسبور ميكانيك، غير لا كومبيتيسيون. طيب سي دي شارج فوق دي شارج فوق دي شارج. نعاود نرجع للفن التشكيلي، فن شوارع. كنت جاوبت قبل قليل قلت أنه هناك بعض العقليات السلبية للأسف في المجتمع الجزائري، وانتم تحاولوا أن توصلوها من خلال رسوماتك سنيك وهذا الفن اللي راك تقوم به. هل هناك رسالة دائما تحاول توصلها من خلال هذه الرسومات اللي قلت أنه دائما تباشر عملك في الليل؟ في الليل ما في النهار. في النهار كون جي لا بوسيبيليتي نقدر نخدم في النهار، مي التساؤل ولا لو بوت بروميي والميساج بروميي كو جونفوا اترافير مي فراسك ولا اترافير كاع لي زوفر، انا نخدم الخط العربي مخلط مع فن الشوارع، مع الجرافيتي. J'ai créé un mélange qui est une discipline qui existe déjà, اسمها la calligraphie. J'ai créé une sorte de style وين il y a de l'écriture وين كي تقرا ما تفهمش، ما كانش دي فراز تفهمهم ولا ما يا با دي ليكتور، حروف منا كومبينيزون تاع حروف اي تو، مي الواحد كي يشوف ما يفهمش، يشوف بلي حروف بصح ما يقدرش يقرا. اي سا اترافير سا واش نسي ندير، نسي نبوسي الجميع واحد يشوف لوفر ولا يشوف لا فراسك ولا يشوف لو ديسان باش يتسائل. Donc le premier message que j'envoie c'est pousser n'importe quelle personne تشوف حاجه تتسائل، se pose des questions، ماشي تحكم على حاجه دابري ليماج تاعها ولا دابري واش سمعت على الحاجه هذيك ولا. انا جي بلان دو روتور نيجاتيف بارابور ا مي زوفر. دانييرمون جي بيردو واحد 5 ولا 6 مور فاساهم لي في اسمو في سيرتان كارتي ومنو سي دي زوفر درتهم عندهم 2 زون 3 زون منو، باسكو لي جون ما يسقسوش، ما يحاولش يفهم، يشوف الحاجه يحكم عليها يجي يفسدها. حتى كانت نفس الواقعه صارت مؤخرا كذلك كما قلت في نتكلم بصفة عامة بعض الأحياء، وهذا أكيد طلب أنه تدخل الجهات الأمنية. أنت كيف ترى ذلك أنك تتعب على عمل بعدها يقوموا أشخاص ببعض السلوكات السلبية؟ نتكلم عليك سنيك من الجانب النفسي، كيفاش تتلقى ولا لما تشوف كل تعبك راح؟ والله ما نكذبش عليك اختي، أنا كي نشوف حاجة هكذاك انا بور موا اون اوفر اللي نديرها زعما لوحه نديرها في الشارع، خلاص ما ولاتش تاعي، تولي تاع الشعب. بس سي بور موا سي اون سورت دو كادو كو جو في ا مي كومباتريوت. تسمى المجتمع تاعي كي نعطي له هذيك لوفر سي كوم سي نعطي لك كادو. انا كي نعطي له واحد كادو بعد ما نسقسيش واش يدير به، يدبر راسو، سي لوي دو فوار سكي لون في. دونك هو ما نلوموش الا ما عرفش قيمه الحاجه، وانا ما نلومش روحي ولا نلوم التعب هذاك ولا يبان لي غير
الوقت اللي ضيعته ولا او كونترير. انا كي لو في اللي شافوها زعما اون ديزان دو بيرسون اون فانتان دو بيرسون يشوفها ويحس بها وتعجبو منها تكفيني. دونك الا فسدوها ولا ما سان في با فريمون دو مال او كونترير باسكو جو مو دي كو او موان قعدت. ديجا لو غرافيتي تان على باز باسكو في كيما قلت لك فن الشارع، فن الشارع معروف دو في كي لي افيمار ماشي خالد. على باز من الاول داير في راسي بلي هذه الحاجه ما راحش تدوم وعفسه ما تدوم هي على باز. مي فن الشارع معروف باللي ما يدومش. يجي نامبورتو كي هكذا انا نكون في الطريق ولا يجي واحد ما خاطيه جاي في الطريق بدون صبيغه يتيري يفسدو. نامبورت كال مومون تقدر تصرا حاجه وين لوفر هذيك تفسد ولا تفاصا ولا. دونك دي الديبار شوي بريباري بسيكولوجيكمون باش لوفر تاعي تسمى ما نستناهاش تدوم. وانت قبل الرسم هل تروح ولا تلتجئ بالسلطات المحلية يكون فيه تصريح أم ماشي مالف يكون ذلك فقط عندك فكرة وتشوف أنه ما راحش تضر المحيط العام تقوم أنت بتطبيقها ورسمها، وهذا يدخل في ربما المساعدة في تزيين شوارع أو كذلك لنقل كما قلت رسالة أو هذا الفن؟ هي كاين زوج، كاين دو فاسون اللي موالف نخدم بهم في طريق تما. يا ندوموندي اوتوريزاسيون شوز كو جو ني با في صافي تري لونطون. علاش؟ باسكو تروح دوموندي اوتوريزاسيون سا برون بوكو دو طون. وان ارتيست ولا نيمبورت كي كيما اون فا توجور بروند ليكزومبل تاع جابر باغ اكزومبل سي لا اونفي دو سو بروكوري دو لادرينالين ما يستناش واحد يروح يسقسيه يا خويا معليش نروح نخرج نسوق الموطو ولا نروح ندور ولا ينوض يلبس كاسك تاعو يلبس لي غون كدا ينوض يقلع يلي دون سون موند. انا باغ اكزومبل كي نخرج نبندر تان ما كي تجيني هذيك لونفي دو باندر كي نحب نبندر ولا عندي حاجه راني حاب نخرجها ولا لو في اللي نروح ندوموندي اوتوريزاسيون بور موا نضيع راني ضيعت وقت ونزيد نضيع وقت تان كي نستنى لوتوريزاسيون باسكو اون لونغ بروسيدور تا وين يتوديو لوفر ويسقسوك دي كيسيون منا اي تو دونك سا برون دو طون. اما ديرنييرمون اونفان دي الديبي سي فريمون رار وين زعما نروح ندوموندي اون اوتوريزاسيون سوف الا عيطولي باسكو السلطات دابيتود يعيطولي على دي بروجي ومام كي يعيطولك على دي بروجي يبلوكيوك باسكو يا دي تيماتيك لا غالب دون تو شاك كوموند. انا مام باغ اكزومبل ان كليون ولا شاك كوموند عندك الانسان اللي يعيط لك باش تخدم هذيك الحاجه يكادريك سي كوم سي كو يقول لك اقعد غير الدور غير هنا ما يخليكش تبوسي لا شوز بلو لوان كو واش راك حايب تخرج. وجابر راهو يقول لك نعم نكملوا دائما تحدثوا على البيروقراطيه وهذا العراقيل اللي انت تتلقاها في مجالك. نشوف في الرياضه الميكانيكيه جابر خصوصا وانت عندك هدف انه ربما توصل هذا خلينا نقولوا هي رياضه وفي نفس الوقت راهي ثقافه. العراقيل اللي ممكن اللي دائما c'est un plagiat de bureaucratie. Donc même في الدومين تاع سبور ميكانيك كاين بزاف عراقيل اداريه، عراقيل تاع لوجيستيك. تحب دير ان ايفينمون لازم تشوف 7 8 9 جهات معنيه وكل واحد يعطيك اوتوريزاسيون وخصك اون بيتيت كونديسيون ما عندكش اوتوريزاسيون. تحب دير اون بارلوغا با دانفستيسمون. تحب دير حاجه بوسي بار لا باسيون. قال تعلم دراري صغار كيفاش لو بيلوتاج دير اون ايكول دو بيلوتاج. سي ان انورم بروبليم ادمينستراتيف وكاين دي بلوكاج او نيفو دو لا فيدراسيون. شوف بما أنك تكلمت على الأطفال الصغار يعني ما راهوش مقتصر فقط على شباب اللي عندهم مش مرتبط بالسن، حتى الأطفال الصغار يمكن أن يكونوا في هذا المجال. طبعا سبور ميكانيك سي كوم توت اوتر سبور ان موين دو كاناليزي دو لينيرجي. الدراري صغار كي من صغرو تكاناليزي الانرجي اللي عنده في سبور ميكانيك كيما كي تكاناليزي اللي عنده في الفوتبول ولا لي زار مارسيو كاراتي ولا ديرو يبعثوا يدير لي زيشيك فور انتيليكتويال. كيف سبور ميكانيك ديجا سي تري تكنيك قبل ما يكون ان سبور. لازم يكون عندك دي نوسيون تاع لا فيزيك، دي نوسيون تاع لا ميكانيك، دي نوسيون تاع لوبتيك، دي نوسيون تاع بزاف حاجات. انت جابر كسائق محترف كاين العديد دولة. خلينا نبدا منك. انت شاركت في مسابقات دوليه على غرار نتكلموا برا الجزائر، ربما كيف تشوف كذلك مستوى السائق المحترف سواء للدراجات او للسيارات بالنسبه للرياضات الميكانيكيه مقارنه بالمستوى نقدر نتكلموا على المستوى العربي وحتى العالمي؟
Bon, نحكي في هذا السياق je préfère نحكي je donnerai un exemple beaucoup plus intéressant اللي هو أيوب عباس. أيوب عباس c'est un ami لينا أنا وسنيك وداخل معنا في لاتيم ادرينالين اديكت. Actuellement c'est le champion d'Algérie تاع دريفت. أيوب عباس شارك في واحد المسابقة في 2016 اسمها لا جي تي اكاديمي. جي تي اكاديمي a été organisée هنا في الجزائر. بلا جي تي اكاديمي راحوا لمصر يديروا دي كومبيتيسيون انترناسيونال. Eh ben, Ayoub Abbas fait Masr face au pilote officiel de Nissan Academy, Ricardo Sanchez, il s'appelle. Donc, un tour de circuit, il a battu le pilote officiel de Nissan presque une seconde. Ou une seconde في عالم الرياضات الميكانيكية راهي حاجة كبيرة بزاف. Donc, c'est du talent pur. Du talent pur et forgé. إمكانيات كيما هذه في الجزائر مش نون اكسبلواتي. وين هو ايوب اليوم في المجال تاعو؟ ايوب راه في المجال تاعو. ايوب راه معنا في ليكيب ورانا دخلنا في لابارتي فولي ادمينستراتيف ان شاء الله ونشوفوا دي سبونسور ولا نحوسوا الناس دي سبونسور نشوفوا الناس اللي تقدر تعاون رانا هنا كونتاكتيونا. كيف يمكن انه باش يجوا يكون فيه اتصال معكم من اجل المساعده والمشاركه كذلك؟ عندنا ان كونت انستغرام ادرينالين اديكت اون شين يوتيوب ادرينالين اديكت. دونك يفو دير باك ان كومونتير ان ميساج ولا ان ميساج بريفي اون دونرا سويت ا كو سور. ممتاز. سنيك تكلمنا على الفن التشكيلي لكن ما سقسيتكش اذا انت ايضا ممارس للرياضه الميكانيكيه سواء بالنسبه للسيارات ولا للدراجه. انا بدي حكايه كيفاش تلاقيت مع جابر كيفاش عرفته. جابر بون دخلت لاباج تاعو 2 جور قبل ما دخل اون كونتاكت معايا. انا كنت خارج من الخدمه 10:30 تاع الليل. خارج الجويه 10:30 تاع الليل هكذاك من الخدمه بعث لها ميساج فوكال قلت له بعث لي نيميرو تاعك تو سويت. درك بعث لي نيميرو تاعك. دخلت للدار عيطت له لا بروميير شوز اللي قلتها له في التليفون قلت له خو جيت في وقتك. قلت له جيت في وقتك باسكو انا ما نكذبش عليك انا بون وليت سطيف تربيت في سطيف وسطيف على بالك واش عندهم مع لي سبور ميكانيك مع لا موطو اون جينيرال ولا مع لا كوندويت اي تو. دونك كبرت نسوق لي بتيت موطو هذوك كي كنت صغير كبرت نسوق لي بتيت موطو سونتروا لي سكوتر اي تو. مي جي توجور يو هذاك لامور بور لا موطو. حتى لحقت 21 22 هكذاك جيتي اتيديون حبيت نشري الموطو كذا ديما كتعرفي تخاف وكذا. قالت لي يا وليدي اختك قالت لي تما ما راك دونجي وجاري اللي كان يسكن قدامي داير باب بالباب ما تسير une moto et tout. Donc on a eu beaucoup de mauvais exemples sur ça. Donc يما كان عندها par exemple une encourageatني في كلش sauf dans ça. قالت لي c'est quelque chose à éviter. قالت لي غير اختك. دونك مع الوقت دانييرمون قلت لك كيما كنت عاود تلاقيت مع جابر عاود طلع لي كلش. دونك صافي واحد انا قبل ما تلاقيت مع جابر داير بواحد 7 موا 8 موا وانا معود باش نجيب موطو باش نعاود نريبروني هاد لا باسيون باسكو بديت نبلعق فيما بالعقل اي تو. دونك الا كومونسي ا اكسبتي. ابا كي جا جابر قلت له جيت في وقت لحقت شغل في هذاك المومون وين سي بون جو سوي بري pour prendre la chose au sérieux. وبديت وما فيش اشكال يعني هذا ماشي مرتبط بالسن هي فقط انه يكون الحب وخصوصا يكون عندك ثاني انك تقدر تخاطر ونوع من المتعه في نفس الوقت. انا مخاطره من بكري شو راني فيها في الدومين تاعي ديجا راني ماريسكي. طيب جابر نقولوا انه هل هذا المجال يستهوي الجنس اللطيف؟ نتكلموا على الجنس اللطيف لانه دائما عاود نولي الخوف والمخاطره. هل الجنس اللطيف كذلك يستهويه هذا المجال؟ Exactement. Le côté féminin, sport mécanique, jusque-là n'est pas très présent, mais qu'il y a une présence. On est là pour banaliser le concept. C'est un domaine ouvert à tout le monde. Surtout le gens latif, surtout la gente féminine. Donc, il y a des pilotes femmes dans les clubs, il y a qui pratiquent la passion. Quasiment dans chaque meeting, dans chaque événement, il y a une bonne attitude. Il y a l'organisation, il y a tout ce qui est logistique. Et ça aide beaucoup, ça décompresse et ça aide. Et c'est une passion qui peut être pratiquée par tous. ممتاز. نسقسيكم كان اللقاء شيق والحديث لازم يكون مطول. طموحكم نبدا بسنيك مثلا راح نسقسيك سؤالين في سؤال واحد تكون الاجابه. هل سبقوا انك كان ليك معارض خاصه بك وبالفن اللي تقوم به؟ وي بزاف. بون نسيتي لك دي زيكزامبل
بون انا عرضت في ليترونجي، انا عرضت على الاكستيريور دالجيري، مي لا بروميير اكسبو تاعي اللي كانت هنا كانت في 2014 في موزي دو باردو. موزي دو باردو ابري جي في لو تور تاع كاع لي موزي دالجيري، منهم باسيون 23، موزي دو لا كاليغرافي. عرضت في بزاف ما لي موزي لي غاليري. ما نحبش بزاف لي غاليري باسكو ما نحش روحي فيهم بزاف. لي موزي يعطيك لا ليبرتي، يخليك لي غاليري شغل يكادريك شويه. كادريك باغ اكزومبل انا منين داك نحب نانترفوني فوق الحيط، نحب نكري دي، نحب نمانيبيولي شويه لونفيرونمون. وكلها افكارك كلش ليبر. ممكن تكون مستوحاة مثلا سبقوا انه كان فيه شيء من في هذا المعرض من اعمالك عنده علاقه بالرياضه الميكانيكيه؟ بور لانستون لا، مي جاي ان شاء الله. مي سافي ان شاء الله. جابر، نشوفوا اليوم طموحاتكم اليوم كمجموعه ادرينالين تيم، وين راكم حابين توصلوا؟ كذلك نشوفوا في نفس الوقت اهميه مواقع التواصل الاجتماعي باش تعرف سواء بالمجموعه ولا النشاط اللي راكم تقوموا به. Voilà, justement. Le but de chaque pilote, que ce soit pro ou pas, ou même passionné, c'est de faire des compétitions à l'étranger et atteindre un niveau très haut et très élevé. Mais باش تلحق لهذا le niveau, لازم لك de l'outillage, لازم لك de la matière. كاين بزاف حاجات. Par exemple, حنايا on a recours à des solutions secondaires vu le manque de moyens. Par exemple, pour s'entraîner, ناخذوا des simulateurs de conduite. C'est des appareils qui coûtent, on va dire, 10 fois moins cher que le véhicule lui-même. Et avec un PC, une station PC, où le volant, le levier de vitesse fera en main le pédalier. Et vous faites des entraînements, on va dire, à 80% réalistes. Vous faites bien des techniques, sans prendre de risques et sans endommager le véhicule. On va pratiquer les techniques et ça nous prend moins d'argent et moins de risques pour entretenir le véhicule. Et puis, le but optimal, c'est de vivre la passion à ça. Et pour vivre la passion à ça, il faut de la puissance, il faut de la technicité, il faut les moyens, tout est relié au souci économique. Donc, les gens qui ont les sponsors, ils peuvent vivre ça de façon optimale. Mais les gens qui ont les sponsors, ils font ça de leurs propres moyens. Vous avez beau être où je te connais, ما تقدرش تلحقي. بالأخير احنا نتمنى لكم كل التوفيق في مجالكم وكذلك لياسنيك إن شاء الله كل التوفيق. جابر أوزناجي رئيس مجموعة أدرينالين وكذلك سنيك مختص في فن الشوارع. هكذا نشكركم على حضوركم معنا. كان لقاء